السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم يا شباب في فيديو جديد. النهاردة الفيديو هيبقى عبارة عن تقريبا كله شوية أمثلة، والأمثلة دي ممكن تطلع لنا حاجات جديدة هنشوفها أول مرة سوا. بس الهدف الأساسي بتاعنا في الأمثلة دي إن احنا نستغل إزاي الحاجات اللي احنا اتعلمناها في الفترة اللي فاتت في إن احنا نطلع منها اكزامبل أو حاجة مفيدة. تعالوا نحط سيناريو. اوكي، فأول حاجة تعالوا نعمل لستة. الليستة دي عبارة عن نيمز، الأسماء. هحط في الليستة دي شوية أسماء زي عبد الله، أحمد، ريم، وكاسبر مثلا. طيب أنا دلوقتي نفترض عايز أطبع الأسماء دي، بس مش عايز أقعد أكتب برنت 4 مرات. لو ازاي استغل بقى هنا اللوب مع الايه، الليستة. فاكرين احنا كان عندنا حاجة اسمها الاندكس، اللي هو الرقم بتاع المكان اللي متشال فيه الايه، الاسم او الفاليو اللي جوه الليسته دي. فانا هنا عندي 4 اماكن بادئين من 0. فاكرين لما قلت لكم ان احنا في البرمجه بنعد من اول 0؟ تمام. لو انا عايز اطبع بقى الاماكن دي مثلا، المفروض اشتغل بالفور لوب ازاي؟ لو عملت فور لوب حلو، جيت قلت له انت اي ايكوال 0، وعملت ان الاي اقل من 4 عشان عايز 4 لفات لأنه هيطبع 4 أسامي. وهقول له الأي بلس بلس، وهفتح قوسين الإيه، المجموعة. وهقول بقى هنا أنا عايز أبرنت الإيه، النيمز، صح؟ أوف إيه بقى؟ مش أنا هنا كنت بكتب 0 أو 1 أو 2؟ طب ما أنا عايزه أوتوماتيك، عايزه هو اللي يجيب الزيرو والواحد والاتنين ده لوحده. إزاي يجيبهم لوحده؟ دلوقتي انا مش كان عندي حاجه اسمها العداد؟ العداد ده اصلا بادئ برقم وبيخلص برقم وبيزود نفسه بنفسه بناء على الهيلبر. ف ايه اللي يخليني ما احطش العداد ده هنا واقول النيم اوف اي؟ فبالعقل كده لما يجي اول مره يقول للانت اي بتيكوال 0، فلما اي بتيكوال 0 يبقى الاي هتحط اول مره هنا بكام؟ بزيرو، صح؟ تبقى بزيرو. ولما يعيد اللفه الاي دي هتتعمل لها ايه؟ بلس بلس، فهتبقى بواحد، صح؟ بعديها هتبقى باتنين، بعديها بتلاتة، بعديها مش هتبقى بحاجة لأن أنا قايله أنا عايز الأي دايما تبقى إيه؟ أصغر من 4، فمش هيزود. طب مش واخد بالك إن هنا الأي بقت كل لفة مرة بتبقى رقم من أرقام الإندكس؟ طب هل لو أنا شغلت الكود ده كده الأي اللي جوه دي تبقى فعلا بزيرو مرة، بواحد بمرة، 2 بمرة، 3 بمرة، عشان تطبع الأسامي دي أوتوماتيك لوحدها؟ تعال نجرب كده ونعمل رن. أيوة فعلا، بص. طيب نفس المثال ده أقدر أعمله طبعا بالهوايل. طب أنا هقول لك على حاجة تانية. إيه رأيك بقى ندخل الإف كونديشن معانا ونقول له لو لقيت الاندكس رقم معين يعمل حاجة تانية غير طباعة الاسم؟ ايه اللي انا بقوله ده؟ يعني هقول له جوه اللوب if الاي مثلا equal 2 اللي هي عند ريم، اطبع this is. ونقوم عاملين لو انا بقى عايز احط، بص، variable حاجة متغيرة جوه تكست وتضاف عليها. عندي طريقتين، يا اما هخرج بره واعمل بلس واكتب هنا نيمز وهكتب هنا الاي، تمام، وهعمل كده.
يا اما هاخد ده كله كده واحطه جوه الدبل كوتيشن بس بالطريقه دي كده كده، واقوم كاتب هنا الفاريبل بالطريقه دي. فهو كده هنا ده اللي هو names of الاي اللي هي لما تبقى تساوي 2 ساعتها هيخش في البلوك اوف كود ده اللي هي بريم، هيقول this is ريم. فانا جبت ريم دي ازاي هنا، او الفاريبل ده هنا، او الليسته دي هنا بالطريقه دي جوه التكست. عملت دولار ساين فتحت قوسين مجموعه وكتبت الاسم بتاع الفاريبل وندهت على الاندكس. طيب else يعمل ايه؟ يبرنت الاسامي عادي زي ما كنا احنا بنعمل برنت وبس. تعال نجرب المثال ده. بص، عبد الله احمد this is ريم فاصبر. فهو هنا انا عرفت ادخل الاف كونديشن برضو مع الفور لوب او جوه الفور لوب، وينفع اكتبها جوه الفور لوب. وده اللي انا كنت بقول لك بلوك اوف كود ينفع يتكتب جوه، مش شرط اكتب برنت بس. يعني انا بص، وانا في اللفات قلت له في استثناء عندي لما تلاقي كذا اعمل كذا غير البرنت، هو مش مجرد برنت. فانا هنا اقدر اكتب اي كود، ونفس الكلام مع الاف كونديشن. ممكن اقول له اف انت لقيت الحاجه اللي جايه لك دي بتساوي قيمه معينه اعمل لوب، وهكذا. فده مثال من الامثله. طيب في بقى حاجه جديده اسمها الفانكشنز. ايه هي الفانكشنز دي بقى؟ الفانكشن دي عامه هي نوعين، نوع بيلت ان في اللغه، ونوع احنا اللي بنعمله بايدينا، احنا اللي بنبني الفانكشن دي بايدينا. الفانكشن دي بمعنى اصح، انا لو مثلا عندي في الكود دلوقتي كود كبير فيه كل شويه بجمع رقمين بس مش ورا بعض ومش عمليه تكرار، لا انا بجمع الرقمين دول بس بعد كل عمليه ما او بعد كل اختيار ما وهكذا. هقعد بقى كل شويه اكتب كذا زائد كذا، كذا زائد كذا، او حاجه فاريبل زائد فاريبل كل شويه. لا، قال لك ايه هنا؟ بتيجي فكره الفانكشن ان انت بتعمل كود في مكان ما في الصفحه وتكتبه مره واحده وتدي للكود ده كله اسم، ولما تبقى عايز تستخدم الكود ده انده عليه في المكان اللي انت عايز تستخدمه. كل الفانكشن تمام. طيب انا مش هشرح الفانكشن اللي احنا بنعملها بايدينا دلوقتي، انا هحاول اشرح الفانكشن اللي موجودة في بعض المميزات او بعض اللي هي بعض الميزات في بعض الخصائص للحاجات اللي احنا درسناها زي الليستة مثلا. انا دلوقتي على سبيل المثال في الفور لوب دي او في المثال اللي انا فيه ده هنا، افرض انا ما اعرفش الليسته اللي جايه لي هنا دي عددها قد ايه، يعني دي عشان حاططها بايدي مثلا من 0 ل 3. طب لو الليسته دي جايه من داتابيز وكل شويه مثلا في يوزر بيعمل لوجن او في موظف جديد بيتضاف، هعرف الرقم منين؟ هروح اعدهم كل شويه؟ اكيد لا. فانا عايز حاجه دايناميك تجيب لي الطول بتاع الليسته دي بدل ما اقول اصغر من 4 على طول. فهقول له ايه؟ طيب انا عايز النيمز دوت لينس. شفت لينس اللي طلعت لنا ده، وندوسنا كلمه دوت دي طلع كده شويه فانكشنز كتير. فانكشنز دي بيلت ان خاصه بالليسته كل دول. طبعا احنا مش هنقعد نشرح كل ده بس انا بديك الفكره. فانا دلوقتي مثلا هنا عايز النيم دوت لينس، فبالتالي انا لو جيت هنا وزودت مثلا محمد مثلا، حلو، وعملت له هنا اهو، بص رن، اشتغل عادي جدا وضاف محمد للموضوع وزود وخلى ده بدل ما يلف 4 لفات بقى بيلف ايه 5 لفات، مش محتاج مني ان انا كنت اقول 5. على عكس لو كنت بص كنت سايبها ثابته وكتبت هنا 4 بص وعملت كده ران هيسكيب محمد خالص، مش شايف محمد اساسا. بص ايه اللي حصل. فانا عشان عايز الموضوع دايناميك في دايناميك فاستخدمت فانكشن بيلت ان للليسته اسمها لينس، وطريقه الكتابه بتاعت الفانكشنز البيلت ان او الفانكشنز عموما اللي جوه حاجه اللي هي بتبقى حاجه جايه من حاجه، او يعني بالمعنى صح حاجه اسمها اوبجكت جايه من كلاس ده هنعرفه قدام، بتبقى بالطريقه دي. ف نيمز دوت اللينس، فانا كده قلت له انا عايز طول الليسته دي في الحته دي. فمهما كانت الليسته دي بقى عماله تزيد، مثلا هنا مريم او زين، سوري
مهما زودت هو هيزود هنا عدد اللفات بناء على الليسته اللي هنا، عشان انا قايل له كده لان الاي دايما لازم تبقى اصغر من اللينس بتاع الليسته، فمهما كان بقى اللينس ليسته قد ايه هيفضل يزيد. فدي كانت فكره الفانكشنز البيلت ان. طبعا في فانكشنز بقى كتير، يعني مثلا زي ان انا تعالى بقى نهمش المثال ده كده، تعالى نقول برضو هنا احنا عايزين بس النيمز دي، الليسته دي اهي كده بس فاضيه. فممكن اقول له ايه؟ طيب انا عايز بدل ما اضيف سوري، بدل ما انا بحط بقى في الليسته دي بايدي، انا عايز اضيف، اخلي حاجه تحصل اسمها مثلا names.add. انا عايز اضيف في الليسته دي فاليو جايه لي من بره بالطريقه مثلا دي، وهاجي بعديها اعمل برنت اهو، بص names.lens مثلا. حلو. واعمل بعديها فور لوب بقى، واقول له فور لوب عشان انا ما اعرفش بقى ده هيبقى في الاندكس رقم كام، هو هيتضاف ممكن يبقى في الاول ممكن يبقى في الاخر على حسب الاندكس بتاعنا كان كام، ممكن يكون الليسته فيها حاجات. قبل ما اخش في الفور لوب بص تعالى الاول نعمل كده عشان بس اوضح لك المثال. اعمل ران، هو عمل ايه؟ بص قال لي اللينس بتاع الليسته دي 1، معنى كده ان في قيمه جوه اللي اتضافت هنا. ولو انا عايز القيمه كنت هعمل مثلا، بما ان انا لسه انا اللي شايفها وضايفها، اقول زيرو وفي زيرو، فاكيد هي وفي زيرو عشان هو مفيش غيره في الطريقه الاول واحد، فطبعا لي مين؟ عبد الله. لكن لو انا ما اعرفش مثلا دي حاجه في الباك اند انا مش شايفها، اليوزر هو اللي بيدخلها، فقلنا او اتفقنا هنعمل ايه؟ فور لوب انا عايز اي لو العداد والزيرو دايما يبدا معايا من هنا، اقول له الاي اصغر من names دوت لينس، واقول له الاي بلس بلس، افتح قوسين المجموعة واحط ده جوه وهحط الاي وهعمل رن. فبالتالي اصبح بص اوتوماتيك من غير ما اعرف محطوط قد ايه. فممكن هنا الراجل ده يعمل 100 اد مش هتبقاش فارقه معايا، كل ما هو بياد انا الكود عندي ما بيعملش بروك ولا بيعمل كراش، بيقرا عادي جدا وبيشتغل عادي جدا. انا عامله دايناميك مهما كان هو بيعمل اد. واستخدمنا برضو نوع فانكشن جديد مثلا اللي هو الاد اللي جوه الليسته. الاد ده مثلا بيخليني اضيف فاليو جوه الليسته. اللينس دي كانت بتجيب الطول بتاع الليسته، تمام. فده كان مثال على فكره الفانكشنز البيلت ان، ومثال على الحاجات اللي احنا درسناها قبل كده واستغلالها في مثال حي لمثال احنا ممكن نكون بنستفيد منه از براكتس. وبكده بخلص فيديو النهارده، وان شاء الله الفيديو الجاي نتكلم عن الفانكشنز بقى، مش البيلت ان اللي احنا نبنيها بايدينا، واحنا عايزين نعمل كاستم فانكشن وازاي بنعملها. ولو عندك اي سؤال ارجوك اسال في الكومنتات او خش على جروب الواتساب اللي هنكون سايبين اللينك بتاعه برضو. وان شاء الله نشوفكم في حلقة جديدة المرة الجاية. السلام عليكم.